بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتوجه إليك بفاطمة الزهراء بنت نبيك وحبيبتك وسر رسالتك ونور طاعتك وعين رضوانك. اللهم إنها أقرب الخلق إليك وأطهرهم نفسا وأصدقهم قولا وأعظمهم مقاما فاجعلني بحبها من المقربين وبمودتها من الناجين وبولايتها من المهتدين. اللهم إني أسألك بحقها ومقامها وسرها المحزون أن تغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي وتصلح قلبي وتنور صدري وتقوي يقيني وتجعل ذكرك أنسي وطاعتك شعاري ومحبتك آيتي. اللهم اجعلني من السائرين على نهجها والمقتدين بأخلاقها والمتأدبين بآدابها والمتحلين بعفتها وصبرها ورضاها. اللهم إني أسألك أن ترزقني صدق النية وطهارة السريرة وإخلاص العمل وحسن التوكل عليك والثبات على دينك والاستقامة على أمرك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ويسر لي أسباب فضلك وادفع عني البلاء والفتن واصرف عني الشر والسوء والفساد. اللهم اجعلني في عين عنايتك وفي حفظك وأمانك وكن لي وليا ونصيرا وهاديا ودليلا. اللهم بحق فاطمة الزهراء اقض حوائجي واشرح صدري وفرج همي واكشف كربي واشف مرضاي وارحم موتاي واقض ديني ووسع رزقي وبارك لي فيما أعطيت واحفظني فيما أبقيت. اللهم اجعلني من المقبلين عليك والمنيبين إليك والمخبتين لك والمتواضعين لعظمتك. اللهم زين قلبي بنور القرآن وزين لساني بذكرك وزين جوارحي بطاعتك. اللهم لا تجعل في قلبي حقدا ولا حسدا ولا رياء ولا كبرا ولا غفلة واجعله قلبا سليما خاشعا خاضعا لك. اللهم اختم لي بالسعادة واجعل عاقبتي إلى خير واحشرني في زمرة فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها واجعلني ممن يرضون بقضائك ويصبرون على بلائك ويشكرون نعماءك في السراء والضراء يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى فاطمة الزهراء وبعلها وبنيها الأطهار.
اللهم إني أتوجه إليك بفاطمة الزهراء بنت نبيك وحبيبتك وسر رسالتك ونور طاعتك وعين رضوانك. اللهم إنها أقرب الخلق إليك وأطهرهم نفسا وأصدقهم قولا وأعظمهم مقاما فاجعلني بحبها من المقربين وبمودتها من الناجين وبولايتها من المهتدين. اللهم إني أسألك بحقها ومقامها وسرها المحزون أن تغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي وتصلح قلبي وتنور صدري وتقوي يقيني وتجعل ذكرك أنسي وطاعتك شعاري ومحبتك آيتي. اللهم اجعلني من السائرين على نهجها والمقتدين بأخلاقها والمتأدبين بآدابها والمتحلين بعفتها وصبرها ورضاها. اللهم إني أسألك أن ترزقني صدق النية وطهارة السريرة وإخلاص العمل وحسن التوكل عليك والثبات على دينك والاستقامة على أمرك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ويسر لي أسباب فضلك وادفع عني البلاء والفتن واصرف عني الشر والسوء والفساد. اللهم اجعلني في عين عنايتك وفي حفظك وأمانك وكن لي وليا ونصيرا وهاديا ودليلا. اللهم بحق فاطمة الزهراء اقض حوائجي واشرح صدري وفرج همي واكشف كربي واشف مرضاي وارحم موتاي واقض ديني ووسع رزقي وبارك لي فيما أعطيت واحفظني فيما أبقيت. اللهم اجعلني من المقبلين عليك والمنيبين إليك والمخبتين لك والمتواضعين لعظمتك. اللهم زين قلبي بنور القرآن وزين لساني بذكرك وزين جوارحي بطاعتك. اللهم لا تجعل في قلبي حقدا ولا حسدا ولا رياء ولا كبرا ولا غفلة واجعله قلبا سليما خاشعا خاضعا لك. اللهم اختم لي بالسعادة واجعل عاقبتي إلى خير واحشرني في زمرة فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها واجعلني ممن يرضون بقضائك ويصبرون على بلائك ويشكرون نعماءك في السراء والضراء يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى فاطمة الزهراء وبعلها وبنيها الأطهار.
اللهم إني أتوجه إليك بفاطمة الزهراء بنت نبيك وحبيبتك وسر رسالتك ونور طاعتك وعين رضوانك. اللهم إنها أقرب الخلق إليك وأطهرهم نفسا وأصدقهم قولا وأعظمهم مقاما فاجعلني بحبها من المقربين وبمودتها من الناجين وبولايتها من المهتدين. اللهم إني أسألك بحقها ومقامها وسرها المحزون أن تغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي وتصلح قلبي وتنور صدري وتقوي يقيني وتجعل ذكرك أنسي وطاعتك شعاري ومحبتك آيتي. اللهم اجعلني من السائرين على نهجها والمقتدين بأخلاقها والمتأدبين بآدابها والمتحلين بعفتها وصبرها ورضاها. اللهم إني أسألك أن ترزقني صدق النية وطهارة السريرة وإخلاص العمل وحسن التوكل عليك والثبات على دينك والاستقامة على أمرك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ويسر لي أسباب فضلك وادفع عني البلاء والفتن واصرف عني الشر والسوء والفساد. اللهم اجعلني في عين عنايتك وفي حفظك وأمانك وكن لي وليا ونصيرا وهاديا ودليلا. اللهم بحق فاطمة الزهراء اقض حوائجي واشرح صدري وفرج همي واكشف كربي واشف مرضاي وارحم موتاي واقض ديني ووسع رزقي وبارك لي فيما أعطيت واحفظني فيما أبقيت. اللهم اجعلني من المقبلين عليك والمنيبين إليك والمخبتين لك والمتواضعين لعظمتك. اللهم زين قلبي بنور القرآن وزين لساني بذكرك وزين جوارحي بطاعتك. اللهم لا تجعل في قلبي حقدا ولا حسدا ولا رياء ولا كبرا ولا غفلة واجعله قلبا سليما خاشعا خاضعا لك. اللهم اختم لي بالسعادة واجعل عاقبتي إلى خير واحشرني في زمرة فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها واجعلني ممن يرضون بقضائك ويصبرون على بلائك ويشكرون نعماءك في السراء والضراء يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى فاطمة الزهراء وبعلها وبنيها الأطهار. اللهم إني
أتوجه إليك بفاطمة الزهراء بنت نبيك وحبيبتك وسر رسالتك ونور طاعتك وعين رضوانك. اللهم إنها أقرب الخلق إليك وأطهرهم نفسا وأصدقهم قولا وأعظمهم مقاما فاجعلني بحبها من المقربين وبمودتها من الناجين وبولايتها من المهتدين. اللهم إني أسألك بحقها ومقامها وسرها المحزون أن تغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي وتصلح قلبي وتنور صدري وتقوي يقيني وتجعل ذكرك أنسي وطاعتك شعاري ومحبتك آيتي. اللهم اجعلني من السائرين على نهجها والمقتدين بأخلاقها والمتأدبين بآدابها والمتحلين بعفتها وصبرها ورضاها. اللهم إني أسألك أن ترزقني صدق النية وطهارة السريرة وإخلاص العمل وحسن التوكل عليك والثبات على دينك والاستقامة على أمرك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ويسر لي أسباب فضلك وادفع عني البلاء والفتن واصرف عني الشر والسوء والفساد. اللهم اجعلني في عين عنايتك وفي حفظك وأمانك وكن لي وليا ونصيرا وهاديا ودليلا. اللهم بحق فاطمة الزهراء اقض حوائجي واشرح صدري وفرج همي واكشف كربي واشف مرضاي وارحم موتاي واقض ديني ووسع رزقي وبارك لي فيما أعطيت واحفظني فيما أبقيت. اللهم اجعلني من المقبلين عليك والمنيبين إليك والمخبتين لك والمتواضعين لعظمتك. اللهم زين قلبي بنور القرآن وزين لساني بذكرك وزين جوارحي بطاعتك. اللهم لا تجعل في قلبي حقدا ولا حسدا ولا رياء ولا كبرا ولا غفلة واجعله قلبا سليما خاشعا خاضعا لك. اللهم اختم لي بالسعادة واجعل عاقبتي إلى خير واحشرني في زمرة فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها واجعلني ممن يرضون بقضائك ويصبرون على بلائك ويشكرون نعماءك في السراء والضراء يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى فاطمة الزهراء وبعلها وبنيها الأطهار.